تلتقي بمسلم الوائلي. امنيتك؟ اي، امنيتي من الحياة. تلتقي بمسلم الوائلي. اي، وكون ان شاء الله هاي القصيدة توصل اليه. هو هذا الفيديو راح يوصل ملا مسلم، وعن قريب تلتقي وياه. ايش عجب ملا مسلم؟ ليش مو غيره مثل؟ ليش ميزته؟ يعني انت متعلق بقصايد ملا مسلم؟ اني شوف، البارحة حلمت حلم لاني اني جاي بالحضره مال الامام الحسين سلام الله، ومسلم الوائلي جاي شو اسمه يقرا، بس ما طببونا، اكو واد ما طببتني، بس واحد اجى قال هذا لا، قال هذا خلوه، خليه يطب للضريح ويلتقي بمسلم. الله شاهد، وانت ما محلفني. ان شاء الله تلتقي بملا مسلم.